عليكم بنات، نتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. مرحبا بكم في فيديو جديد في وصفه جديده. الفيديو ديال اليوم يكون فيديو واحد فيه ثلاثه لي ريسيت، دي ميني ساندويش، دي برجر اوسي معقوده. الوغ نخليكم على لي انغريديون، ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليو لي واحد لايك وكومونتير وبيان سور اشتراك. الوغ غنبداو في الاول بلي ميني ساندويش. غنحتاجو فيهم جوج مطيشات صغار، شويه ديال الرز على حسب الكونتيتي شحال عندكم ديال الخبيزات، شويه شي جوج بطاطات بحال هكاك ولا بطاطا وحده. الرز والبطاطا ما تكثروش منهم حيت كينشفوا. بصله، شويه ديال الزيتون طرونش، طون، كاشير، فرماج اللي بغيتو تزيدوا. بالنسبه لي زانغريديون راكم فوزات ليبر، تقدروا تزيدوا اللي بغيتو تزيدوا، ما كاين حتى شي مشكل. الوغ بالنسبه للبطاطا ديالنا كنقطعوها مربعات صغار، كنحطوها التسلاقيه والرز مع شويه ديال المليحه. مطيش والبصله هما كنقطعوهم مربعات صغار وكنخليهم ابار حتى نبغيو نعمروهم. الطون كتخليوه مع سميتو الزيت ديالو. كاشير كتقطعوه كتحكوه في الحكاكه وكتخليوه ابار حتى تبغيو تعمرو به. بالنسبه
كنكملوا لي سانغريديون ديال باردون ديال لي ساندويتش ديالنا. كندوزو للمعقوده. دابا خديت واحد 3 البطاطات تقريبا، سلقتهم مزيان. عاد باش بديت كنمعسهم بهاد الطريقه، بقيت غادا معاها بشوي بشوي، ما بديت كنمعس عشوائي، نو بلوطو بشوي بشوي هكذاك باش ما يبقاوش لي دي بول دي بتي بول. بقيت كنمعس فيهم. هاد المعقوده البنات فريمون كتجي غزاله، كتجي هشيشه بنينه، فيها واحد لو كو غزال. كنصحكم انكم تجربوها. ممكن نكمل البطاطا ديالي بهاد الطريقه. فيما كتبان لي شي حاجه هكذا كنحاول نهبطها. كيف شفتوا انا درت 3 البطاطات موانيه. بالنسبه للعطريه درت تقريبا 4 معالق ديال البزار، نص معلقه تقريبا، ولا تقدروا ديروا حتى المعلقه ديال الخرقوم البلدي. صراحه انه ميو يكون بلدي كومسا كتعطي حتى ديك لا كولور. زدت هنا تقريبا معلقه ديال التحميره، شويه ديال الملحه تقريبا 4 معالق. تقدروا تزيدوا حتى الثومه الا بغيتو. اي فينالمون زدت 2 معالق كبار ديال زيت العود. كنحاول نخلط كلشي تدخل العطريه فيهم كاملين. كتبقاو تخلطوا بفورشيط ولا بيديكم ولا هكا. ليسونسيال البطاطا كلها تولي كولور واحد تدخل فيها العطريه. وكتبداو ديروا كويرات هكذا وتثبطوهم بايدكم، كتخليوها ابار. ابري كندوزو ليطاب الثانيه، هي ديال فحال فاش بحال لاصوص ديال هاد المعقوده. كيفاش غادي نديروها نتوما شوفوا في الاخر. درت هنا تقريبا 2 كيسان، كاس ونص تقريبا بلوتو ديال الدقيق. ما غربلتو ما والو، ديريكتومون درتو. تقدروا تغربلوه. المعقوده باش كتجيكم زويونه، السر ديالها هو هاد اللعبه الثانيه اللي بحال اون صوص هكذا. فاش كنرميها فيها عاد باش كنطيبها. زدت معلقه ديال التحميره، معلقه ديال الخرقوم بلدي بيان سور، 4 معالق بزار، شويه ديال الملحه، وسي درت شويه الخميره. ابروبو هذه حتى تقدروا تزيدوا فيها الثومه الا بغيتو. الا كنتم من عشاق ديال الثومه تقدروا تزيدوا واحد نص ثومه فحال هكاك. الوغ كنحركوا هادشي مزيان حتى كتدار العطريه مع داك الدقيق. وكنزيدوا الماء يكون شويه دافي. كنبقاو نزيدو بشوي بشوي حتى كتولي عندنا شويه جاريه. بلوس واحد البيضه كتزيدوها نسيتها. عاد باش كتبداو تزيدوا الماء تقريبا واحد 2 كيسان ديال الماء. المهم تيكون داكشي شويه عندكم شويه جاري، كتجيكم اون صوص. تبقاو تزيدوا الماء وتحركوا اون باراليل. امتى غادي تحبسوا التحرك؟ تشوفوا كما بقاوش عندكم كويرات كتولي هكاك سائله.
كيولي بهاد الطريقة. شو كيف جاتني جارية شوية، تحطوها ابار تخمر وكتخليوها. الوغ كندوز دابا مشيت باش نحمر لي ميني ساندويتش ديالنا. تقدروا ديروا اي صوص عندكم. انا هنا استعملت غير لا صوص مايونيز باسكو هي اللي متوفره عندي، اللي استعملتها بلوتو صايبتها في الدار. ديروا اي صوص وتقدروا تنقصوا اي حاجه من هاد، ولا ما كنتوش كتبغيوها ولا تزيدوا دوطخ تروك. انا اكتفيت بهادشي. كندير المايونيز هو الاولى كيف قلت لكم، تقدروا تزيدوا كاتشوب موطارد اللي بغيتو، وبديت كنزيد في داكشي الاخر ديالي بشوي بشوي. ابروبو البصله، انا هنا كنت ديجا درت فيها شويه مليحه شويه البزار، ودرت فيها حتى الهريسه شويه، من حيت انا كيعجبني الحرور درت فيها الهريسه. صافي كيف قلت لكم كنبقى نزيد بشوي بشوي داكشي الاخر. بالنسبه للخبيزات راه ديجا وجدتهم معكم، حطيتهم في فيديو قبل هذا، دخلوا شوفوه الا بغيتو. هنا تقدروا تزيدوا حتى الفرماج. انا ما بقاش عندي، نتوما عارفين دابا مع الحجر الصحي ما كاين فين نخرج، دونك ما درتش الفرماج. فوالا كيجي لو ساندويتش على هاد الشكل، كيجي فريمون عامر وبنين وواعر، كيجي في لو كو كوم سا. تبدلو ديرو في الغدا ولا العشاء، تبدلو تبعدو شويه من ديك مرقه دي تروك كوم سا عاديين، تبدلو شويه و ميم طون حتى وليداتكم كيكونوا توحشوا لي ساندويتش ديال السنقه. الوغ كنكمل نفس لوبيراسيون في لي ساندويتش ديالي كاملين. فوالا كيجيو هكذا لي ميني ساندويتش ديالنا، كيجيو غزالين. الوغ دابا دزت البرجر ديالي كيفاش وجدتو. درتنا بصله قطعه طرونش مطيشه والخس، الكفته بيان سور، وزيدوا الفرomاج. انا كيف قلت لكم ما عنديش صافي ما درتوش. وفي لي صوص استعملت غير المايونيز، مي سينون حتى هو جا زويون. كديروا مقيلات وما كتلصقش، كديروا فيها معلقه ديال الزيت الروميه بيان سور، كتخليوها تسخن مزيان، غير معلقه تقريبا. راه طيبت لي انا شي سلمات تبع ديال الكفته، وطيبت لي حتى البصله. كنحطوها هكذا مره ما كتسخن، كنحطوها هكذا، كتحاولوا ترقوها. انا فريمون هنا رقيتو وغلاضت لي، ما عرفتش علاش تنفخات. كتخليوها طيب حتى كتشد راسها من التحت مزيان، وكتسخروها وتزيدوا وحدين اخرين. كتبقاو غاديين لي طاب هكا حتى كتكملوا كلشي اللي عندكم.
ديالنا بالسيس. كنطيبو دابا المومون ديال الطياب ديال المعقوده، مورا ما كتخمر لينا بيان سور كتخليو. انا اخر حاجه طيبت هي المعقوده، خليت الزيت تسخن، كندير هذوك لي بول في هذيك لاصوص، كنبقى نهزهم بمعلقه ونسقطرهم في فورشيط ونحطهم يطيبوا. كملت لوبيراسيون هكذا عليهم كاملين، نفس الحاجه كندير، نحطهم تما في ديك لاصوص، نهزهم بمعلقه ونسقطرهم بالفورشيط ونحطهم باش كونسا الزيت ديالنا عاوتاني ماشي تعمر كامله في ديك لاصوص. فوالا كانوا لي برجر ديال بلادي وجدوا باسهل طريقه، جاو غزالين في لوكو، ميم سي ناقصهم شحال من حاجه في لي صوص وفي فرomاج، مي جا زوين غديوه متنوعه فيها معقوده فريت هكذا، المهم جات زوينه. ننصحكم انكم تجربوها بالصحه والراحه.